بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين. لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص. لا إله إلا الله سبحان صادق الوعد. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان علام الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله سبحان ستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان الغفران المستعان. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أسأل الله أن ينعم علينا بالرضا ويسهل لنا أمور الدنيا ويرزقنا حلالها ويكف عنا أذاها ويرزقنا راحة البال وسعادة الدنيا والآخرة. اللهم شافي مرضانا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وعليك توكلنا. لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين. لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص. لا إله إلا الله سبحان صادق الوعد. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين. لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز. لا إله إلا الله سبحان علام الغيوب. لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله سبحان ستار العيوب. لا إله إلا الله سبحان الغفران المستعان. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أسأل الله أن ينعم علينا بالرضا ويسهل لنا أمور الدنيا ويرزقنا حلالها ويكف عنا أذاها ويرزقنا راحة البال وسعادة الدنيا والآخرة. اللهم شافي مرضانا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وعليك توكلنا